باب المحل وسخ. اليوم جبت مسواق وسوقت وصارت هوسه هنا. تعال وين جوير، تعال بابا، تعال تعال في المحل كنت شوي. هنا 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 عندي ميزة هنا افكر فيه. عافية ابوي، عافية ابوي. السلام عليكم. هلا. الجهاز، جهاز مال التحويل؟ ايه. شنو يا نوع؟ الاربعة والثلاثة؟ الاربعة. هذا الاربعة. عافية ابوي. ضمان باسبوع هذا. ها يا حجي. عافية. يلا يلا. ها جبير، نظف زين ابوي؟ عافية. وعلي راح اشغل لك اياه وعامل على الغراض وتاخذ لي اياه. على طقه. اي وبعدين ناخذ. يلا يلا. هذا هو. والله فيه نقطة الشركة. السلام عليكم خالي. لا خالي، هلا بك. شلون؟ السلام عليكم. اهلا. اريد الجهاز الاصلي. والله احنا نوعيات يا ابو الأربعين. انا كل ما نجيبه وما عندنا. صحيح. لا لا ذني مو لا لا اخي. لا لا عند هذا خوش نوعية، هذا 40 امبير. هو هذا. عندك انت مستعملات هاي؟ لا لا هذا هو ارقى هذا. نوعية هذا. عندك انت مستعملات هنا؟ إيه، عندي. وين هذا يعني؟ اكو بين هذا عندي مستخدم، هذا عندي، بس هذا نوعية. لا لا هذا اريد هذا احنا. تريد هذا؟ يا حجي جيب لنا والله رخصته. لا لا اقول لك والله ذاك ذاك وجه هذا ذاك. هذا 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 اريد. لا لا حجي ذاك انا ذاك. اعطيك هذا جديد، عند واحد جديد ضامن. اي والله. دكتور وقفنا ابو جبار خطيه، لك بس هذا عنده هو حق مسه بالسيارة، خاف يصير عشاير. يا ابو خلينا نحق مسؤول، يلا خطيه. اخذوني. الا اروح لكم. اخويا انا اخويا انا ابو جبار. اخويا انتهر الدير اخويا. شك اخويا شك. تطلبني. اوشي. ايوه. يا دربك. طقوني غدر. يما. من المحل جون وطقوني اخوي. يا مدر يا بس يما. عصابة ما اعرف. صدق عود. وجيت اكسر داخلك حتى ندور عليهم، ما نخلي مكان ما ندور. استغفر الله، احنا ايش عندنا ابويا؟ ما تقول ايش عندنا وين شو العصابة من وين جتنا؟ هذا حظي بعد حظي. استغفر الله عم، مشينا خلينا نشوف لنا شارع. مشينا خلينا ندور. هسه وين نفتر؟ ما تقول وين نفتر؟ خلينا نسال العالم نحرق رواح. داخل المراكز، داخل المكانات. السلام عليكم. شلون اخوي؟ شلون الصحة؟ ما شفت واحد بدراجة رحمة لوالدي. اشخاص بدراجة. اثنين هم، واحد ملثم ولابس مرقط، وواحد لابس اخضر وهم لابس. بس حبيبي رحمة الله والدي. وين؟ صديق. صار اسبوع ادق بالباب وما حد يطلع. خطيه الخطفة بينهم، ما اريد ابرر ذمتي. خلنا نشوفهم بالله. منو؟ انا جبار. تعال. السلام عليكم. هلا. حبيبي. سهلا. هلا خالتي، هلا بيك، مرحبا، هلا بيك، مرحبا، شلونك؟ صار اسبوع ادق الباب عليكم ما حد يطلع. عمي حتى بالشارع نايمين احنا، مصيبة صارت عندنا غير خطفوا ابني. ما ادري عمي. انا شفت طلعت وراها بالسيارة قلت خطيه هذا الرجال. بس انا خاف قلت خاف تصير عشاير. لا ليش عشان رحت وراهم، انت رحت وراهم يعني؟ دليت مكانهم بس. اوكي يا ابو سويسه شيء. تعال. من جايبينه من ولي مليون؟ مو علي، تريد تطق فلوس. إيه؟ فلوس. هذا ابوه عنده محل مال انشائيه وعنده فرن مطيب ايد عمال. باشا. مو علي، هذا خاطفاني. خوش حكي؟ اي باشا. وش علي تنفذ شيء اقول لك انا تنفذ. باشا انا اختصاص ابوك قنانيه، ابوك فلوس، مو خطوف. شنو؟ علي اقول لك باشا تنفذ. زين عندي خوش اختراع. انا بظل بس حارس. Thank you.